السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي فات هضرنا على لا جينيتيك منديليان، وهضرنا على الحالة الأولى في المونو إبريديزم اللي هي لا دومينونس كومبليت، وعطينا لي بروبورسيون كلاسيك منديليان دان كوبل داليل اوتوزومال، وقلنا بأن لي بروبورسيون هما 3 كار بالنسبة للفينوتيب دومينون و 1 كار بالنسبة للفينوتيب ريسيسيف. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو واحد لابليكاسيون شي لا دروزوفيل على هاد لا دومينونس كومبليت باش نفهموها مزيان. دونك شنو درنا؟ une génération F2 de la drosophile résulte de 2 chromosomes successifs, un croisement parental et un croisement de la génération F1. Les caractères étudiés, c'est la couleur du tronc gouverné par un couple d'allèles EB plus EB, sachant que EB plus c'est l'allèle sauvage à tronc clair et le B c'est l'allèle muté ébonné à tronc sombre. Les résultats obtenus dans la génération de F2 est le suivant: 42 individus femelles et mâles sauvages EB plus à tronc clair et 18 individus femelles et mâles ébonnés à tronc sombre. Donc la question c'est quoi? Interpréter et exploiter ces résultats. انطلاقا من هاد لي دوني اللي عندي هنا كيفاش نكسبلواتي هاد لي ريزولطا، sachant que قلنا الكروزمون الجينيراسيون F2، هاد الجينيراسيون F2 جاتنا من 2 كروزمون سكسيسيف، ان كروزمون بين لي بارون والكروزمون الثاني بين لي زانديفيدو دو لا F1. لي ريزولطا اللي عندي هنا هما لي ريزولطا ديال لا جينيراسيون F2 ماشي لا جينيراسيون F1. ولا جينيراسيون F2 لقينا بان عندي 42 انديفيدو ا ترون كلير و 18 انديفيدو ا ترون سومبر. دابخي هاد لي دوني هادو اشنو غادي نستخرج؟ خصني نعرف دابا انا فاش من حاله كاين في لو مونو هيبريديزم، واش لا دومينونس كومبليت، واش ليتاليتي، واش لي او سكس، كاع لي كان اللي عندي في لو مونو هيبريديزم. دونك باش نعرف انا اش من كان اللي عندي هنا، اول حاجه هو نحسب لو بورسونتاج، نحسب لو بورسونتاج ديال هاد لي زانديفيدو، شحال كيمثل هاد لانديفيدو ا ترون كلير وشحال كيمثل هاد لانديفيدو ا ترون سومبر. دونك كيفاش غادي ندير؟ هنا عندي التوتال ديال لي زانديفيدو هو 60، دونك 42 بلس 18 هي 60. دونك اول شنو كندير باش نحدد البورسونتاج؟ تناخذ هذيك 42 بالنسبه مثلا او بي بلس، البورسونتاج ديال الفينوتيب او بي بلس كناخذ 42 على 60 فوا 100 تتساوي 70%. ثم هنا عندي بالنسبه للاو بي 18 على 60 فوا 100 غادي تعطيني 30%. انطلاقا من هاد لي ريزولطا اللي خرجوا ليا هنا كيتبين بان هاد 70% راه قريبه ل 3 كار و 30% راه قريبه ل 1 كار. مزيان، 3 كار 1 كار يعني هما لي بروبورسيون اللي شفنا في لي بروبورسيون كلاسيك منديليان دان كوبل داليل autosomal dans le cas de la dominance complète. مزيان، دابا انا انطلاقا هاد لي دوني وهاد الحساب اللي درت هنا عطاني فكره كوم كوا راه هاد لو كا اللي انا فيه هو لو كا دو لا دومينونس كومبليت و لو كا ديال ان اليل اوتوزومال. ولي كونكلوزيون اللي نقدر نستخرج من هاد لي ريزولطا ديال F2 هو كون انه عندي 3 كار ديال لي ديسوندونس دو لا F2 en un tronc clair OB+, ou un quart en un tronc sombre. Donc هذا كيعني اش؟ بان هاد لو ترون كلير il domine le tronc sombre، يعني بان هاد لاليل OB+ هو اللي دومينون الوغ كو الاو بي هو اللي ريسيسيف. دونك هاد لي بروبورسيون اللي خرجنا هنا عطاني فكره على ان هاد لو كا اللي كاين يقدر يكون هو لو كا ديال لا دومينونس كومبليت اليل اوتوزومال. ولكن باش نتاكد من هادشي غادي ندير لو تيست كي 2 باش نتاكد واش فعلا انا في لو كا ديال لا دومينونس كومبليت و اليل اوتوزومال، واش نقدر نعتبر بان هذه هو ليبوتيز نول اللي مناش بغيت ننتقل. ليبوتيز نول اللي عندي هنا هو انني نقول بان راه عندي اليل اوتوزومال او لو كا دو لا دومينونس كومبليت او عندي هاد لي بروبورسيون 3 كار 1 كار، ونمشي ندير لو تيست كي 2. دونك لو تيست كي 2 هو اش؟ سي لونسومبل ديال لي زيفيكتيف. دونك هذه هي العلاقه ديال لو تيست كي 2 هو l'ensemble ديال les effectifs observés moins les effectifs calculés au carré على les effectifs calculés. نحسب لو تيست كي 2 بالنسبه لي دوني اللي عندي لو بي بلس الفينوتيب دونك انا عندي لي فينوتيب او بي بلس او بي، ساشون كو هاد الاو بي بلس كيمثل 42 في ليفيكتيف اوبسيرفي، و او بي عندي 18 الانديفيدو يعني في لي زيفيكتيف
observé. وساشون كو هاد ال B plus قلنا كيمثل 3 كار وهذا كيمثل 1 كار. دونك باش نحسب ليفيكتيف كالكولي اشنو كندير؟ كناخذ هذاك البروبورسيون اللي عندي ديال هذاك الفينوتيب وكنضربو في التوتال اللي عندي هنا هو 60. دونك اش غادي ندير 3 كار فوا 60 غادي يعطيني ليفيكتيف كالكولي. نفس الشيء بالنسبه ل B قلنا هذا تيمثل 1 على 4. دونك 1 على 4 فوا 60 غادي تعطيني هي 15. فوالا دابا هنا عندي ليفيكتيف اوبسيرفي وعندي ليفيكتيف كالكولي. ها 42 18 هو اوبسيرفي و 45 15 هو اللي كالكولي. باش نحسب كي دو قلنا هي لونسومبل ديال لي زيفيكتيف اوبسيرفي موان كالكولي او كاري سور لو كالكولي. هاد الخانه اللي عندي هنا عندي هاد العلاقه هذه اللي هي لوبسيرفي موان الكالكولي او كاري سور لو كالكولي. بالنسبه للفينوتيب بي بلس دونك غادي ندير ليفيكتيف اوبسيرفي اللي هو 42 ناقص 45 او كاري على 45 وغادي يعطيني لا فالور. وبالنسبه للفينوتيب بي غادي ناخذ 18 ناقص 15 او كاري على 15 وغادي تعطيني لا فالور. دونك هنا عندي لا فالور ديال او بي بلس وهنا عندي لا فالور ديال او بي. خصني نجمع لي دو باش تعطيني الكي دو. فوالا دونك هادي غادي تعطيني 0.2 هادي غادي تعطيني 0.6. دونك خصني نجمع هاد لي دو هادو باش نحصل على لا فالور ديال كي دو. وبالتالي هاد لي زيفيكتيف اوبسيرفي اللي هما 42 18 ne sont pas significativement différents des effectifs attendus sur l'hypothèse 3 quarts 1 quart. بمعنى ان 42 ماشي ما مختلفاش بزاف على 45 وهاد 18 ما مختلفاش بزاف على 15. دابا باش بقى ليا ندير هو انني نحسب لو دوغري دو ليبرتي اللي هو دي دي ال ونقارن هاد الكي دو كالكولي اللي عندي هنا مع الكي دو ديال لا طابل. باش نحسب لو دي دي ال هو لو نومبر دو فينوتيب اللي عندي موان 1 يعني عندي لو نومبر دو ان دي دي ال ايتيغال ان موان 1 ساشون كو ان هو لو نومبر دو فينوتيب. هنا عندي لو نومبر دو فينوتيب هو 2 دونك 2 موان 1 غادي تعطيني هي 1. دونك هاد دي دي ال اش غادي يليق ليا هو اللي كنستعمل في هاد لا طابل باش نحدد الكي دو طابل يعني كي دو تيوريك. تناخذ هاد الدي دي ال اللي هو 1 و البروبابيليتي اللي هي 0.005. ديما كناخذ هاد لا فالور اللي هي 0.05 مع لو دي دي ال اللي هو 1 وكنشوف كي دو ديال لا طابل اللي هي 3.84. ها هي دونك كي دو طابل هي 3.84 وكنقارنها مع الكي دو كالكولي. كيتبين لي بان هاد كي دو كالكولي انفيريور ا كي دو طابل. الا كانت كي دو كالكولي اللي هي لقينا 0.8 صغار من كي دو تيوريك ديال لا طابل اللي هي 3.84 دونك كتكون عندي ليبوتيز اكسبتي. وليبوتيز اللي حطينا هي كون ان حنا في لو كا دو لا دومينونس كومبليت و لو كا ديال ان كوبل داليل اوتوزومال هنا تبين بان ليبوتيز فعلا صحيحه. يعني حنا فعلا في لو كا ديال لا دومينونس كومبليت و لو كا ديال ان كوبل داليل اوتوزومال. من بعد نديرو لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال لي دو كروزمون اللي عندنا. الكروزمون الاولاني قلنا بانه تداير بين البي 1 مع البي 2. البي 1 عنده ان ترون كلير والبي 2 عنده ان ترون سومبر. نخرجوا دابا الفينوتيب والجينوتيب مع لي غاميت. باش نخرج الفينوتيب دونك عندي ترون كلير وعندي رمز اللي رمزنا ليه الترون كلير هو الاو بي بلس وترون سومبر هو الاو بي. وقلنا بان الفينوتيب كيكون اونتر دو كروشي دونك هنا غادي يكون او بي بلس اونتر دو كروشي وهنا غادي يكون او بي اونتر دو كروشي. بالنسبه للجينوتيب غادي يكون عندي او بي بلس على او بي بلس و الاو بي على الاو بي. علاش؟ لان هنا تنتحدث على لينيي بور يعني غادي يكون هذا اوموزيغوت وحتى هذا غادي يكون اوموزيغوت. هذا دونك عنده دو اكزومبلير ديال لو ميم اليل وحتى هذا عنده دو اكزومبلير ديال لو ميم اليل. سا سينيفي كو هذا غيعطيني ان سول غاميت وهذا غيعطيني ان سول غاميت. هذا غادي يعطيني او بي بلس وهذا غادي يعطيني او بي. الا تلقى هذا الاو بي بلس مع هذا الاو بي غادي يعطيني لا جينيراسيون اف 1 اللي غادي تكون او بي بلس على او بي ساشون كو او بي بلس راه قلنا دومينون او بي هو ريسيسيف دونك غادي يكون عندي 100% او بي بلس يعني هاد لي زانديفيدو ديال اف 1 غادي يكونوا كلهم اترون كلير. ومن طبيعه الحال لي ريزولطا اللي نقدروا نستخرجوا من هاد لي دوني هادو هو ان
قلنا دائما عندي ان سول ايتا كي اباري et la disparition de l'autre بمعنى ان هاد لي زانديفيدو ديال اف 1 بان عندنا فقط لو ترون كلير و لا ديسباريسيون ديال لو ترون سومبر وكون ان هاد لي 100% ديال لي ديسوندونس عندهم لو ترون كلير و هذا هو بروميير لوا ديال مانديل اللي كيقول لنا الا كان اف 1 هوموجين يعني غادي هاد لي بارون سون دو لينيي بور ولا الا كان الا درنا كروزمون انتر دو لينيي بور راه اوتوماتيكمون خصني نلقى اف 1 هوموجين. بالنسبه للانتربريتاسيون ديال لو دوزيام كروزمون هاد لو دوزيام كروزمون تيتدار بين لي زانديفيدو ديال اف 1 بيناتهم. دونك هنا عندي اف 1 ها هو الانديفيدو ديال اف 1. بالنسبه للفينوتيب راه عندي الاو بي بلس لانهم كلهم عندهم ان ترون كلير دونك غادي يكون او بي بلس. وبالنسبه للجينوتيب غادي يكون او بي بلس على او بي اللي هي هادي دونك او بي بلس على او بي بلس على او بي يعني هذا ايتيروجين هيبريد. بالنسبه للغاميت يعني هاد الجينوتيب عندي دو زاليل ديفيرون عندي لو بي بلس مع الاو بي بمعنى انه غادي يعطيني دو تيب دو غاميت وحتى هذا عندي او بي بلس او بي يعني غادي يعطيني دو غاميت غادي يعطيني او بي بلس او بي وغادي يعطيني هذا حتى هو او بي بلس او بي. دونك هنا كنمشيو كنديرو لي شيكيت غاميت اللي هو كناخدو هاد لي غاميت الاولانيين ها هما او بي بلس او بي وهاد اللي هنا ها هما او بي بلس او بي وكنديرو لا فيكونداسيون انتر لي غاميت. دونك غادي نجمع هاد لو بي بلس مع هاد لو بي بلس هاد الاو بي بلس اللي هنا مع هاد الاو بي مع الاو بي بلس وهاد الاو بي مع الاو بي ساشون كو الاو بي بلس قلنا راه الدومين او بي. دونك غادي نحصل في الحاله الاولى على او بي بلس على او بي بلس من بعد او بي بلس على او بي مع او بي بلس على او بي ثم الحاله الاخيره او بي على او بي. دابا هنا حددنا الجينوتيب ديال لا جينيراسيون اف 2. بالنسبه للفينوتيب هاد الاو بي بلس راه الدومين او بي دونك الفينوتيب ديال هذا غادي يكون او بي بلس هنا غادي يكون او بي بلس هنا غادي يكون او بي بلس وهذا بما انه او بي على او بي يعني الفينوتيب ديالو غادي يكون او بي. دونك بالنسبه للريزلتا ديال اف 2 غادي نشوفوا شحال كيمثل الفينوتيب او بي بلس وشحال كيمثل الفينوتيب او بي وشحال كيمثلوا لي جينوتيب. بالنسبه للفينوتيب عندي او بي بلس مع 3 المرات دونك 3 sur 4 او بي بلس و 1 على 4 او بي. فوالا دونك عندي 3 كار ترون كلير و 1 كار ترون سومبر. وبالنسبه للجينوتيب كنلقى بان راه هاد الاو بي بلس راه معودين مره واحده بارابور ل 4 دونك 1 sur 4 وبالنسبه للاو بي بلس او بي معود جوج المرات دونك كاين هنا وكاين هنا دونك 2 sur 4 اللي هي 1 دومي دونك 1 دومي او بي بلس او بي ثم هاد الاو بي معود مره واحده على 4 دونك 1 كار او بي. دونك هادو هما لي ريزولتا وهادو هو لانتربريتاسيون ديال لي كا اللي بينا نشرحو في هاد الفيديو ان شاء الله وكنتمنى انه تكونوا استفدتوا. وفعلا لقينا بان لي ريزولتا كلاسيك تيوريك الكوريسبون لي ريزولتا براتيك اللي عندنا et donc فعلا on est في le cas ديال la dominance complète le cas ديال un couple d'allèles autosomal.